الاخوان، الاخوات، السلام عليكم، السلام عليكم الاخوان. اليوم الصراحة درت هاد la vidéo حيت واحد la vidéo اللي هي exceptionnelle exceptionnelle. اليوم عندنا واحد الكنز اللي جبتو لكم اليوم خصيصا لكم الاخوان. هذا الكنز هذا ديال TAFEM، ديال ال culture générale. العام اللي فات خدمت مع صحاب l'offre نجاح وعجبهم vraiment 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 بزاف، وكان hyper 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 important، وبزاف ديال الناس peut-être جابوا 30 sur 30، كانوا جابوا 25 sur 30 في la culture générale بفضل هاد le PDF. هاد le PDF الاخوان كنز كي récapituler كاع les questions اللي تريبيتاو، ماشي bien sûr غير les questions اللي تريبيتاو، mais حتى les questions actualisées اللي تريبيتاو. و bien sûr غادي نشرح لكم بانه غادي يكونوا des questions اخرين اللي يقدروا يتحطوا في TAFEM ديال 2024. يعني الاخوان خاصكم تركزوا معايا بزاف في هاد les deux PDF، هاد الجوج كنوز اللي غادي نعطيهم لكم. By the way، الناس اللي كيسولوا دابا offre نجاح شنو هي، فتقدروا تشوفوا الفيديو الموالي. من بعد النجاح الكبير اللي عرف l'offre نجاح ديال 2023، وبفضل الطلب ديال بزاف ديال les étudiants، جبنا l'offre نجاح ديال 2024. العام اللي فات by the way حطمنا واحد الرقم قياسي، حطمنا واحد ال record ديال اكبر عدد ديال le taux d'insertion في les grandes écoles. يعني l'offre النجاح وهو اكثر centre de formation en ligne دخل des étudiants les écoles اللي بغاو في 2023، que ce soit في TAFEM، في l'ENA ولا في ال médecine. دخلنا اكثر من 300 تلميذ، que ce soit في liste principale ولا في liste d'attente ديال TAFEM، l'ENA وال médecine. هذا العام كاينه une nouveauté spéciale، كاين ال pack premium اللي هو ال pack principal اللي نجح العدد كبير من les étudiants العام اللي فات ب 280 درهم، وهو ال pack شامل اللي فيه كل شيء، وهو bien sûr احسن pack كاين في l'offre ديالنا. وال pack spécial اللي هو جديد هذا العام، زدنا فيه des nouveautés مقارنة مع ال pack premium bien sûr، وال prix ديالو ça varie selon le profil، يعني على حسب انت واش مبريباري ولا محتاج une préparation اللي كبر من le pack premium. حاجة اخرى بغيت نضيفها، وهو 280 درهم كتخلصها غير مرة واحده، يعني في الانخراط وصافي. فاش كتبغي تدخل العرض، مني كتخلصها كتدخل العرض وكتبقى فيه حتى النهار ديال ال concours. ماشي كتخلص كل شهر، ما كاينش الخلاص كل شهر، بل كتخلص 280 درهم مرة واحده، ماشي 280 درهم كل مره. Des réunions، des lives، des examens blancs، des PDF، des événements. وجد راسك لواحد la préparation intense غدوز لمدة 3 شهور. حاجة اخرى جديدة عاوتاني هي ان ال préparation غتكون en partenariat مع Concours Art، professeur و étudiant في ال médecine. غادي يدير هو ال médecine، انا غندير TAFEM، l'ENA غنديروها بجوج، هو غيدير dessin وانا غندير داكشي الاخر كامل، art، culture et géométrie. سارعوا للدخول لهاد la formation riche. الا بغيتو plus d'informations تقدروا تشوفوا الفيديو المطول اللي غنخلي لكم في ال description، او لا تكونتاكتوني pour الناس ديال TAFEM l'ENA، تكونتاكتوني في ال numéro français او لا le numéro marocain اللي غادي نخلي لكم على الشاشه. وبالنسبة للناس ديال l'ENA وال médecine تقدروا تكونتاكتيو Concours Art اللي هو ال numéro ديالو هو التحتاني. الاخوان، الاخوات، غتلقاو هاد les deux PDF غتلقاوهم في ال description. Donc وقت ما بغيتو تكونسلتيهم ولا تراجعوهم، رجعوا لل description ديال هاد الفيديو وشوفوا معايا نيت هاد الفيديو، حيت غنشرح شي حوايج مهمين بزاف. عافاكم، واحد الحاجة نسيتها، نسيت ما نقول لكم ال PDF الاول. في ال intro قلت غير ال PDF الثاني اللي هو les questions répétées، ونسيت ما نقول لكم ال PDF الاول اللي هو اهم واهم واهم بزاف، وراه ضيعت فيه بزاف ديال الوقت وفيه 50 pages. الاخوان، هذا فيه كاع les TAFEM actualisées et corrigées من النشاة ديال le concours ديال TAFEM في 2007 حتى لاخر عام اللي هو 2023. Bien sûr اخر عام قبل ما نصور هذا الفيديو، حيت هذا الفيديو كنصورو في 2024. Donc الا كنتي كتشوفني في المستقبل في 2025 ولا 2026، فراه لحتو في 2024، donc اخر concours كان هو 2023. Actualisés الدراري و corrigés، يعني كاع les questions اللي قدام اكtualisيناهم على قبل l'actualité وكوريجيناهم. Donc هادشي bien sûr قلت لكم، كيف ما قلت لكم، راه كنت خدمتو مع الناس ديال l'offre النجاح ديال العام اللي فات، و bien sûr ديال العام اللي فات كنت درت لهم من 2007 حتى 2022. هذا العام زدت ديال 2023، donc déjà داز ال concours ديال 2023، عاد كاينين عاوتاني les questions répétées، d'accord؟ Donc الاخوان ما تنساوش عافاكم ديروا abonner و notification la chaîne، فعلوا الجرس باش comme quoi تحاول توصل la chaîne لاكبر عدد ديال الناس يستافدوا. و bien sûr بعض المرات كنلوح des vidéos اللي على غفله، donc من الاحسن الا كنتي ماكتيفي ال notification فراه غادي تبان لك ديك الساعات وغادي تستافد. Donc انا الفيديوهات هادو اللي كنلوح راه ما كنلوحهمش على قبل une raison من غير انك يكون مفيد لكم نتوما، وما هو الا افاده لكم كاملين الناس، que ce soit الناس ديال TAFEM، الناس ديال l'ENA ولا الناس ديال ال médecine مع mon professeur partenaire اللي كيقري ال médecine، اللي ولا كيقري ال médecine في هاد la chaîne. Donc الاخوان بالنسبة غادي نتريتيو les deux PDF في وقت وجيز ما كاملاش 8 دقائق تقريبا. Donc غادي نديرو ال PDF الاول اللي هو هذا، غادي نتريتي فيه شي حوايج اللي بغيتكم ضروري تعرفوهم الاخوان، ولونتهم بالخضر. نتوما ملي غتشوفوهم ملونين بالخضر ما غتعرفوش اشنو هو. Donc من الاحسن انكم تشوفوا معايا هذا الفيديو باش نشرح لكم هادو اللي ملونين بالخضر اشنو كيعنيو، حيت مهمين بزاف. ومن بعد غادي نشوفوا les questions répétées اللي بريباريت لكم 42 questions. Répétées في المختلف الطافيمات. كاين bien sûr des questions اللي كيتغيبيتاو غير في جوج، كاين des questions اللي كيتغيبيتاو في ثلاثه، كاين des questions اللي كيتغيبيتاو في اربعه، في خمسه، et cetera, et cetera, et cetera. Donc بالنسبة للطافي من 2007 كاين فيه واحد ال plan هو هاد salaire net minimum. Bien sûr هاد la question راها actualisée، ماشي ديال 2007، راه ديال 2024. و le salaire net minimum، انا قلت le salaire net SMIG net، d'accord، هو 2900، d'accord. اما حيت غيجي شي واحد غيقول لي لا راه 3111، ماشي 3111، 3111 راه brut. انا كنقول لكم على ال net، d'accord، ال net اللي هو كتنقص منه les cotisations، taxes، et cetera. هادشي اللي كاين. كاين عاوتاني واحد الحاجة اخرى ملونة بالخضر اللي هي هذه في 2008، اللي هي la présidence de l'Union européenne. الاخوان، la présidence de l'Union européenne كدار كل نص عام، يعني كل 6 شهور كدار من طرف دوله. ما بين le 1 juillet و le 31 ديسمبر 2023 راه كانت l'Espagne، d'accord. سمحوا لي ما اكtualisيتش هاد la question، ولكن la réponse اكtualisيتها. ولكن حاليا في الوقيته اللي كنصور الفيديو دابا راه le 16 4، 16 ابريل، وبالتالي فراه النص الاول، ال6 شهور الاولى ديال 2024، يعني بلجيكا حاليا، d'accord، بلجيكا. ولكن الوقيته اللي غتكونوا نتوما كدوزوا فيها ال concours ديال 2023 غادي تكون هنغاريا اللي هي المجر، l'Hongrie، d'accord، حيتاش المجر غتاخذ la relève من le 1 juillet حتى le 31 ديسمبر 2024، d'accord. Donc الوقيته اللي دوزو فيها الناس ال concours ديال 2023 كانت l'Espagne. حاليا فاش كنصور الفيديو راها بلجيكا. ولكن الحاجة اللي بالخضر هي اللي بقاو تتبعوها ديما، والحاجة اللي بالخضر هنايا هي المجر، d'accord. Donc الجواب الصحيح هو المجر في الوقيته اللي غتكونوا نتوما كدوزو فيها ال concours، حيت غدوزو في juillet، donc غادي يكون في النص الثاني ديال العام ديال 2024. غادي نشوفوا شي غندير فيكم واحد الخير. هاد les présidences اللي شفتوهم في l'Union européenne ها هما، جبت لكم هنايا واحد الطابلو فيه كاع les présidences من 2016 حتى 2030. يعني الناس اللي غيشوفوني في 2025، 2029 هكاك، هما كاينين les présidences déjà، d'accord. ها انتم كيف ما كتشوفوا هنا، كيف ما قلت لكم، اسبانيا كانت في الوقيته اللي دوزوا فيها 2023 ال concours. حاليا فين كنصور الفيديو راه بلجيكا، وهنغاري اللي هي المجر هي الوقيته اللي غدوزوا فيها نتوما ال concours في 2024، غادي تكون ديك الساعات المجر. Donc الجواب الصحيح غيكون ديك الساعات هو المجر. غادي ندوز ل question اخرى خضراء. داكشي علاش قلت لكم شوفوا معايا مزيان les questions الخضرين، حيت تقدروا ما تفهموهمش. ها هو هنايا le taux de croissance في le quatrième trimestre ديال 2023. حنايا حاليا في شهر 4، donc اخر حاجة كاينه في ال HCP اللي هي المندوبيه السامية للتخطيط، تقدروا تشوف ال site ديالها، دخل la case، la rubrique économie، غادي تلقى le taux de croissance هو 4.1. نتوما فاش غتكونوا كدوزوا ال concours في juillet، يقدروا ديك الساعات يكونوا déjà حطوا le premier trimestre ديال 2024، d'accord. او لا كاع الا كانوا زعما مجتهدين بزاف يقدروا يحطوا le premier semestre ديال 2024، premier semestre اللي هي اول 6 شهور، d'accord. Donc نتوما خاصكم تحاولوا ما امكن انكم تكونسلتيو ال HCP قبل ما تدخلوا ال concours. كاين شي حاجة اخرى بغيت نوريها لكم، bien sûr كاين بزاف صراحة ديال اللعيبات خضرين. بلاتي، ها هي هنايا. En quelle année de l'hégire sommes-nous actuellement؟ حاليا حنايا في 1445، ولكن نتوما فاش غتكونوا كدوزوا ال concours غتكون 1446، donc حاولوا تاكtualisيو هادشي. هنايا l'OUA a fêté son 60e anniversaire، ولكن فاش غتكونوا كدوزوا ال concours غادي يكون le 61e. عفوا، هنايا زعما في 2000، oui، هي هذيك، حيت في 2023 فاش الناس دوزوا ال concours في 2023 كانت le 60e anniversaire، ولكن دابا فاش غدوزوا نتوما ال concours في 2024 غتكون le 61e anniversaire. هنايا عاوتاني au Maroc، le meilleur sportif de l'année ديال 2023، سفيان البقالي خدا back to back. Back to back اش كتعني؟ كتعني متابعين، deux années successives، حيت خداها في 2022 وخداها في 2023. ولكن خديجة المرضي خداتها في صنف الاناث، حيت هذا العام داروا صنف الذكور اللي هو سفيان البقالي وصنف الاناث اللي هي خديجة المرضي. ندوزو لشي حاجة اخرى، بلاتي نشوف شنو اخر لونت. Donc ما كاينش شي حوايج اخرى، ما كاينش شي حوايج بزاف اصلا اللي لونا. دابا راه وصلنا ل 2018، ها هو دابا 2019. 2019 ما فيه والو، parfait. 2021 ما فيه والو، parfait. 2022 ما فيه والو، parfait. Donc 2023، 2023 متاكد بلي لونت واحد الحاجة بالخضر حيت يلاه ساليتو دابا. ها هو: Quel est le dernier pays à avoir adhéré à l'OTAN؟ Oui، هذه الاخوان فنلندا في 2023، في الوقيته اللي دوزو فيها الناس ال concours العام اللي فات كانت 2023. Donc هذه كانت la bonne réponse، حيت هذا راه اصلا ديال 2023، يعني الا كنتي داير شي حاجة اخرى من غير فنلندا راه غلط. ولكن الناس ديال 2024 الا عاودوا حطوا لكم هاد la question خاصكم تجاوبوا على السويد. سمحوا لي، بلاصة ما نلون السويد بالخضر، حيت قلت لكم ديما تبعوا الخضرة، دابا غتبعوا الصفراء غير في هذه، صافي. المهم الناس اللي شافوا معايا الفيديو. داكشي اش كنقول لكم، شوفوا الفيديو حيت راه تقدروا المهم نتوما حاولوا تشيكيو في جوجل وصافي. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة ل tous les TAFEM. دابا غندوزو les questions répétées حيت ما بغيتش نطول بزاف في هذا الفيديو. les questions répétées ما غاديش نقراهم عليكم ما والو، غير هي بحال مثلا هنايا درت من 2007 حتى 2023، هادو par ordre chronologique، يعني les questions الاولين غتلقاهم في 2007 2008، غتلقاو داكشي قديم وغتبقاو غاديين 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 par ordre de mérite حتى توصلوا par ordre chronologique زعما حتى توصلوا ل 2023. ها هما كيف ما كتشوف هادو كيكونوا ديما حديثين، 2021 2023 2022 2023 23 23، d'accord. Donc هادشي اللي كاين، بلا ما نحتاج نقرا عليكم هادشي حيت نتوما déjà غادي تعرفوا تقراوه، ماشي شي حاجة ما فيهش شي شرح كثير الصراحة les questions répétées et c'est tout. بغيت نقول لكم غير باللي TAFEM ديال 2023 culture générale كانت اسهل culture générale في التاريخ ل TAFEM، وانا كنعرف شنو كنقول حيت tant que زعما عندي 4 سنين ديال l'expérience في la correction ديال les TAFEM من 2007 حتى 2023، ما شفتش شي concours سهل من ال TAFEM ديال 2023. كنتمنى الناس ديال ال TAFEM ديال 2024 يكون عندهم حتى هما الامور سهلة وواضحه. والا بغيتي تكون عندك الامور سهلة وواضحة ما عليك الا ب l'offre نجاح. TAFEM راه غادي نقريكم انا، l'ENA غادي نقريكم انا، ولكن dessin غيقريه لكم Concours Art، وال médecine غادي يقريه لكم Concours Art اللي هو professeur et étudiant expert في ال médecine. هادشي اللي كاين الاخوان، تهلاو في راسكم والسلام عليكم.